السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير؟ اش اخباركم؟ كلشي هاني. فيديو ديال اليوم البنات غادي نديروه على الجرد ديال بيت الخزينة البنات، كيفاش غادي نجدد stock ديالي وكيفاش غادي ندير اعاده الجرد ديال المواد ديالنا اللي عندنا stock. يعني ضروري في هذه الوقيته، يعني ملي كتوصل هذا الشهر، ملي كيوصل الصيف، هي الوقيته المناسبة باش نديروا اعاده تجديد ال stock ديالنا بطريقة عقلانية البنات. يعني غادي نجمعوا واحد la somme ديال الفلوس في الظرف ديال ال stock ديالنا، وغادي نحاولوا ناخذوا به شي حاجة اللي كتكون رخيصة في الوقيته ديال الصيف. مفهومه البنات؟ اول حاجة غادي نديروها هو نصليو على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا رب. اول حاجة غادي نبدا بها معكم هي المواد ديال التنظيف. اول حاجة غادي ديريها هي غادي تاخدي الدفتر اللي دايرة فيه المواد اللي كتاخدي، اللي انت اللي كتخزنيها في stock. اول حاجة غادي تبداي بها هي غتبداي بالمواد اللي ما كيخسروش. راكم عارفين ان المواد ديال التنظيف ما كيخسروش لينا في stock، يعني ما كيخسروا لا في الصيف لا في الشتاء. مفهوم البنات؟ اول حاجة غادي نبدا بها هي المواد ديال التنظيف. وكنقيد واش كملت داك العام ولا ما كملتش، يعني اللي انا ناوية نديرو. اول حاجة غادي نبدا بها بلا ما نجبد هادشي البنات باش ما يجيكمش الفيديو طويل، حيت الا جيت نجبد ونرد غيجيكم الفيديو طويل. اول حاجة عندي هادي كتدي ليا شهرين، هادي ديال اوني الكبيرة ديال لتر 25، هادي كتدي حتى لشهرين. عندك هنا شهرين، وهادي شهرين هي 4 شهور، وعندك هادي شهر ونص هي 5 شهور ونص، وعندي هادي اللي شاركت معكم اخر مرة ديال la pâte ديال التيد. هادي البنات كتدي ليا انا حتى 3 شهور البنات، هادي كتدي ليا حتى 3 شهور. يعني هذه فنه يا البنات، الا لقيتوها في بيم خذوها على حسابي. غادي ندوز دابا، يعني عندي تقريبا هنا 8 شهور، يعني مازال ما كملت هذا ديال اوني، غادي نحاول نزيد ناخذ. اشنو عندي دابا عاوتاني؟ هذا ديال la plaque، هذا راه معروف ديال بيم زوين، عندي منه جوج، وحده كتدي ليا حتى ل 3 mois، كتدي ليا حتى 3 شهور البنات. هذه عندي وحده، هذه عندي جوج. هذه كان بيم داير فيها promotion، خديت منه جوج ملاصقين تقريبا بشي 15 درهم البنات. عندي هذه وهذه وهذا الربعه، وعندي هذا اللي كان دار ضجه، راه متعدد الاستعمالات، يعني الاواني، la plaque، الحمام اعزكم الله، يعني متعدد الاستعمالات. هذا زوين، هذا ما نذكروش عليه، داير 14 درهم. يعني الا بغيت نزيد ما بين هادو غادي نزيد هذا، هادو راه يديو ليا البنات حتى العام الا حاولت عليهم واقتصدت عليهم بطبيعة الحال. زائد هذا بينو، هذا ما نشكروش لكم حيت مازال ما جربتوش، كنت خديته وبحال هكا حطيته في بيت الخزين، يعني انا مازال ما جربتوش. وعندك هنا سانيكروا، عندي واحد، عندي جوج، ثلاثة. هذا بالنسبة لسانيكروا، يعني هذا مازال خاصني ناخذ منه. هادو بالنسبة لهاد المواد ديال التنظيف. غادي نجيو دابا لهاد البواطه. هاد la boîte اشنو جامعه فيها؟ عندي هنا الصابون، عندي صابون حجره، هذا خصني نزيد منه. عندي هنا 4، وعندي هذه ديال بيم باقي فيها 3. عندي هادو les signals ديال هادو، كنت خديت باكية راه شاركتها معكم، هادشي اللي تبقى ليا منه. شحال من البنات كيقولوا لي شحال من حاجة ما كتاخذيهاش في التقديه. انا البنات الحاجة اللي ما كتشوفوهاش معايا في التقديه راه عندي في ال stock ديالي، الحمد لله والشكر لله، اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. هذا البنات حتى هو دايرة في المواد ديال التنظيف، الحنة يا البنات ديال الحمام حتى هي محتفظة بها هنايا. عندي هادو ديال la plaque ديال المواعن. عندي هنايا جيسك البنات ديال هذا ديال inox زوين، عندي منه جوج، يعني برك خصني نزيد منه. عندي هادو ديال السنينات البنات، عندي هاد الجوج، يعني اي حاجة كنحتاجها غادي نديرها منها في stock ديالي. عندي هذه ديال la poubelle اعزكم الله، هذه اللي تبقات لي شحال هذه ما خديتو. عندي هادو ديال الماكن ديال الحسانه، عندي هذه كناخذها من بيم، جربوها البنات زوينة. عندي هذا، عندي المسحوق ديال الملابس، عندي جوج في stock ديالي. عندي هادو الجفاف اعزكم الله، عندي جوج. عندي هادو ديال ال potager البنات، هاد الشفاف ديال ال potager عندي جوج. عندي هادو زوينين وغزالين البنات. هذا واحد ال promotion كنديرو به، هذا ما يتعلق بالمواد ديال التنظيف. وعندي هاد الباكيه ديال ال papier hygiénique اعزكم الله، هذه اللي تبقات ليا في البيت الخزين ديالي، حيت كنت الشهر ديال العيد ما كانش تقديته، وهذا اللي تبقى ليا. عندي واحد الله حليته والله زيت منه تقريبا غير واحد ال rouleau. هذا ما يخص المواد ديال التنظيف البنات. دابا البنات غادي ندوز معكم للطعام البنات. الطعام هنا عندي طعام الرز. هنايا انا عندي باكية كتكفيني البنات للشهر، باكية ديال الطعام. حنا جوج ديال الناس ودري صغير، يعني قليل فاش كيجي عندي انا شي واحد من حكم انني بعيدة، يعني عندي واحد الكيلو ديال السكسو كيدي ليا للشهر. عندي هنا وحده، جوج. هذا البنات راه كناخذهم في les promos، دابا راه كاين البرومو ديالو في مرجان. راه كنت باغا نشارك معكم الجولة ديال مرجان، ولكن ما عرفتش علاش كيديروا ليا les droits ديال l'auteur، يعني كيسينيليو ليا la vidéo، يعني كل مرة كيقولوا لي les droits de l'auteur. ما فهمتش. اللي البنات اللي عندهم بحال هكا اليوتيوب تقول لي كيفاش غادي ندير باش ما نبقاوش يديروا لي دوك les réclamations ب la vidéo اللي كندير جولات بحال هكا في مرجان. داكشي ما بقيتش كنديرو معكم البنات، وسمحوا لي. عندي هنا لا، عندي هنا وحده، جوج، أربعة يا البنات. يعني أنا عندي ربعة ديال الطعام، عندي هنا 4 شهور، يعني عندي 4 شهور ديال الطعام البنات. يعني بعض المرات paquet كدير لي حتى شهر ونص. يعني انا بعد ما كنديرو مرة في الشهر، جوج مرات في الشهر، يعني ما كنديروش كل جمعية البنات. للامانه، باش نجيكم صريحه، ما كنديروش ديما. يعني ملي كيكون الزوج ديالي راه كنديرو، ملي ما كيحضرش معايا الزوج ديالي راه ما كنديروش بطبيعة الحال. اشنو هنايا؟ شنو عندي هنايا؟ عندي هنايا البنات واحد الكيلو ديال الحمص، عندي هنايا واحد الكيلو ديال العدس البنات، عندي واحد الكيلو ديال العدس. عندي هنايا الروز هاد ال qualité ديال بيم اللي انا مولفه كنشاركها معكم. عندي هنا وحده، جوج، ثلاثه. وهذا ديال السيغالا، هذا البنات اكثر كندير به غير البايله هذا. يعني هادو البنات راه يديو ليا حتى 6 شهور البنات، هادو يديو ليا حتى 6 شهور. غنقيد في الدفتر ديالي باش بحال هكا نعرف اش غادي ناخذ واش اللي ما غاديش ناخذ البنات. سمحوا لي، انا غادي نرجع. ها كاين البنات، كما كتشوفوا دابا عندي الارز glacé وعندي الارز العادي البنات. عندي انا 6 كيلو اللي غتكفاني العام، يعني دابا عندي ديال 6 شهور البنات، مفهوم؟ انا غير باش تفهموا الطريقة باش كندير الجرد ديالي على stock. هادو البنات بالنسبة les conservations. les conservations البنات، شنو عندي؟ الا عقلتو على هذا يا البنات، عقلتو عليه، هذا اللي كنت خديت من اتقداو بالجمله، راه بقى ليا منه تقريبا، غنحسب ونرجع معاكم. عندي هادشي البنات اللي تبقى ليا من مطيشه concentrée البنات، راه هادو تبقاو ليا من اللي خديت من الجمله، وهذه الله خديتها معكم مؤخرا، وعندي هذه وهذه. كما قلت لكم، انا ما كنبغيش نخوي stock ديالي. عندي هادو وخديت هذه، يعني هادو دابا البنات راه غيديو ليا العام، يعني دابا انا عام تقريبا ما غاديش ناخذ مطيشه concentrée ان شاء الله بحول الله. عندي البنات هذا بالنسبة للطون، هذا اللي خديت معكم، راه كنشكرو معكم ديما، ديال شاله. وعندي هذا ديال جولي، هذا بالنسبة les salades البنات زوين، la salade ديال الروز بحال هكا زوين. وهادو les sandwichs البنات غزال، بنينه البنات. هاد الطون فيه طريفات، ماشي غنقول لكم كبار، ولكن مقارنة مع الثمن ديالو راه زوينة البنات. وهذه حتى هي la marque ديال شاله اللي كنت خديت معكم ثلاثه. هادشي اللي تبقى ليا. عندي هذا ديال العسل، حتى هو حطاها البنات في stock ديالي. عندي هادو ديال les champignons، عندي تقريبا اربعه. عندي ال maïs البنات، حتى هو عندي. عندك ال maïs خصني نزيد منه في stock. بالنسبة للشامبينيون، راه هادو اللي تبقاو ليا البنات، تبقاو ليا ثلاثه. هذا هادشي، هادو تبقاو ليا اربعة ديال ال maïs وربعه ديال الشامبينيون. هادشي اللي تبقى ليا تقريبا من les conservateurs. بالنسبة للبنات، هذا البنات ال boîte ديال les pâtes البنات. الا لاحظتوا في التقضيه ديالي، ما بقيتش كناخذ les pâtes والسباكيتي البنات، ما بقيتش كناخذها حيت عندي في stock. يعني بغيت نخويها من stock وناخذ الجديدة البنات، يعني ناخذ شي حاجة جديده. يعني بحال هكا ملي كيسخن الحال كنحاول انني نستهلك داكشي اللي عندي في stock ديالي. يعني هادشي اللي تبقى لي، بقات ليا هذه ديال السفه، تبقى ليا هذا خلاص الفرماج اللي عندي، يعني داكشي ديال الكماليات كنحاول اني ما نديروش البنات في stock. عندي هذه ديال القهوة درتها هنايا. عندي هادو ديال الشعريه، عندي منها جوج ياك. عندي هادو اللي كنت خديت في les promotions البنات، هادشي اللي تبقى ليا منهم تقريبا، راه استهلكتهم كاملين. سباكيتي البنات اللي باقي عندي بزاف، باقي عندي هادو تقريبا، الحمد لله والشكر لله، راه خديتهم كاملين في les promotions البنات. هادي ديال اتقداو ديال 6 دراهم زوينه، la marque وسام. هادي promotion، هادي promotion، هادو تقريبا البنات promotion. هادي تقريبا راه غتدي ليا، عندي انا كنستعمل كل شهر كنستعمل وحده، يعني عندي جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، يعني عندي ناس 9 اشهر البنات اللي عندي هنايا. وباقي عندي في الكوزينة ديالتي اللي غتكمل ليا هاد الشهر، يعني عندي هنا 9 شهور البنات، الحمد لله والشكر لله. غادي نجيو لهنا les pâtes، كما قلت لكم انا باغا نستعملهم حيت تقريبا عندي هادو تقريبا شي 5 شهور ولا مع 6 شهور اللي عندي. يعني كل مرة كنزيد، كل مرة فين ما كنلقى ال promotion ديال داليا كناخذهم. عندي هنايا ثلاثه، عندي اربعه، عندي كيلو في الشهر، يعني بقات ليا تقريبا غير شي شهرين البنات اللي تبقات ليا. يعني هذه خصني نقيدها يا البنات، يعني مني تسالى ليا هاد الجوج عندي شهرين، يعني une fois يكمل ليا شهرين غادي نجدد stock ديالي ديال les pâtes البنات، مفهوم؟ هذه هي الطريقة باش كنجدد stock ديالي، يعني كنشوف الحاجة اللي تعطلات عندي كنحاول نستهلكها، ما كنبقاش ناخذها. وهاد الطريقة باش كيكفانا داك ال budget البنات اللي كيكون عندنا في stock في الظرف ديال الهري ديالنا. وهاد الطريقة باش ما كتخسرش لنا الحاجه. وواحد النصيحة يا البنات، ديما نحاولوا نشوفوا la date ديال الحاجه. ملي نشوفوا شي promotion البنات، حاولوا تشوفوا la date، حاولوا تشوفوا la date قبل ما تقداو. هذه النقطة كنتمنى نكونوا فاهمين عليها. نقيد البنات في الدفتر ديالي ونرجع معكم. دابا البنات ندوزو للسكريات. اول حاجة غادي نبدا بها هي هاد القهوة البنات، هادشي اللي تبقى ليا بحال هكا. دابا القهوة خصني ناخذ عاوتاني باكية احتياطيه البنات. هادي ديما كنهز من هذاك الشيء اللي غادي نستعمل، يعني كنطحنو. هاد la marque ديال دياموندا البنات راه شكرتها لكم شحال هادي دابا، باش شاركتها معكم. زوينة اقتصادية، ولا بغى يشرب القهوة زوينة ما عليه غير بهادي، ولا كوكياج البنات زوينة. وبطبيعة الحال كاين مواد اخرين غاليين على هادو، ولكن حنا كنشوفوا شي حاجة qualité والناس بالينا في الثمن. هذه البنات عندي القهوة اللي تبقى ليا، زائد هذيك ديال سريعة الذوبان، زائد اللي عندي في الاستعمال ديال المطبخ ديالي. يعني القهوة راه ما عنديش شي كمية واو في stock، يعني حتى هي خصني نقيدها مع المواد اللي خاصني نفكر انني ناخذهم ان شاء الله منين نبغي ناخذ ال stock. ها هما يا البنات، هنا عندي السنيده يا البنات، عندي هذه كتدير ليا شهر حتى شهرين الا ما درتش الحلويات بزاف البنات، ولا ما درتش المعسلات، يعني بحال هكا ما صايبتش ال confiture وما استعملتش بزاف في العصائر بحال هكا. هذه كتكفاني حتى شهرين. عندي هنا وحده، يعني انا غادي نحسب فقط وحده للشهر. عندي هنا وحده، جوج، ثلاثه، أربعة، خمسة، ستة يا البنات. يعني عندي هنايا 6 ديال الباكيه ديال 2 كيلو، يعني هي 12 كيلو ديال السنيده يا البنات اللي عندي. يعني عندي السنيده ديال 6 شهور، 6 شهور البنات. يعني دابا غادي نشوف الحوايج اللي ما عنديش في stock، يعني اللي منعدمين، بحال شامبون البنات ما بقاش عندي في stock ديالي، غادي نحاول انني ناخذو. اما بحال هكا السنيده، يعني ملي كنشوف واحد الحاجة عندي واحد الكمية لا باس منها في stock كنساها عليا شويه، يعني كنتقدى غير داكشي اللي غادي ندير ديال الشهر، يعني كنتقدى ديال الشهر. ديما كنحاول نتقدى ديال الشهر، مفهوم؟ وكنحاول ناخذ الحاجة اللي تسالات ليا من stock. هذا هو الهدف من الجرد ديال المواد ديال stock، مفهوم البنات؟ ودابا يا الحبيبات ديالي، يا الغزالات ديالي، غادي ندوزو للسكر. عقلتوا على هذا اللي شاركت معكم هذا الشهر؟ هادو خديتهم هذا الشهر. عندي انا هذه اللي فيها 2 كيلو، بما ان جوج باكيات ديال المقرط كيديو ليا الشهر، يعني هذا غيدير ليا الشهر البنات. وهذا راه كيكون حلو على les morceaux، على السكر ديال les morceaux. يعني عندي هنا جوج، عندي هنا شهر وعندي هنا شهر. هذا يا البنات عندي السكر، عندي جوج باكيات كيكفاو ليا الشهر. عندي هنا 5 و5 10، عندي هنايا 12، يعني عندي هنا 6 شهور، وعندي قالب وقالب، يعني عندي 8 شهور ديال السكر، مفهوم؟ يعني السكر يعني من بين المواد اللي خاصك تبداي بهم اختي ولا خويا، يعني اي واحد مكلف بالتقضيه ديال الدار انه ياخذهم. يعني عندك السكر، عندك الزيت، وعندك اتاي. هادو هما المواد اللي بديت بهم نهار فكرت انني ندير stock، فكرت انني ندير هادو. عندي دابا هادو دايرة ليهم السلوفان كما كيبان لكم، باش واخا الا جاب الله كانت شوية ديال l'humidité، واخا انا ما عنديش انا l'humidité الحمد لله والشكر لله في الدار، ولكن ضروري من الاحتياط. دايرة هنا جوج، عندي هادي وعندي هادي صاينه. وديما كناخذ، يعني واخا عندي ال stock ديالي كناخذ، كنحط جديد وكنهز القديم، مفهوم البنات؟ هذه هي الطريقه. هذا بالنسبة للسكر، يعني واخا هكاك ما غاديش نسجلو في المواد اللي غادي نجدد بهم stock ديالي، يعني غنتقداه عادي. دابا جينا البنات الاتاي. هادشي اللي عندي ديال الاتاي البنات، عندي هذه باكية كبيرة ديال الصحراء، كنت حليتها كنستعمل منها وحيدت منها. هذا يا البنات كنخلط به، هو زوين. هذا بالنسبة للاتاي ديال الصحراء. عندي هذا تقريبا راه شي كيلو ديال الاتاي اللي كاين هنايا. شنو عندي اخر؟ اغلبية ديال الاتاي ديال البنات خديتو في les promotions، قلتها لكم وعاود قلتها لكم. عندي هذا كنخلط به، هذا راه ممكن تشربيه اختي بوحدو، هذا فن البنات، هو باش كنخلط بحال دابا هكا اتاي البنات. راه عندي ديال العام، هذا راه كافيني العام. عندي الحمد لله les qualités ديالته مزيانه لا باس بها، ماشي شي qualité نيت، ولكن انا هادشي اللي انا قاده به. هادو باش كنخلط. عندي هنا تبارك الله راه عندي 4 و4 هي 8، وعندي هذا فيه تقريبا كيلو، وعندي هادو اللي خديت اخر مره، عندي جوج ديال البارود، وعندي هادو ديال الهديه، عندي هادو جوج من هاد النوع، وعندي هذا منه حتى هو جوج. الا كتلاحظوا راه ديما ملي كيكون ال promotion كناخذو وكنهز منها وحده الشهر وكنحط الاخرين في stock ديالي. واتاي البنات راه واخا يفوت ليه la date ما تخافوش منه، اتاي كلما قدام كتولي ال qualité ديالته مزيانه، يكفي انه ما يتعرضش l'humidité، مفهوم البنات؟ عندي هذه ديال la marque ديال التاج، عندي هذا ديال القرطاس، هذا حبوب، عندي هذا واعر البنات، هذا اتاي الموسم زوين، اللي مجربه راه غادي تعرف انه اتاي زوين. عندك هذا وعندك هذا حتى هو نص كيلو البنات، هذا حتى هو زوين فيه نص كيلو. وعندك هذا ديال المقاش qualité عادية حتى هو كنخلط به، عندي من وحده. عندي هذا الرابوس حتى هو عادي، وعندي هذا ديال الصويرية البنات. هادشي اللي عندي ديال اتاي الحمد لله والشكر لله. هذا راه عندي عام وزياده، يعني اتاي واخا كنتقدى البنات، يعني كنتقدى باكية ولا جوج. وكنحط وحده في stock، يقدر نستعملهم بجوج. يعني كناخذ من stock، يعني هذا ما عندي دابا باش نخلط هذا في stock ديالي العادي، كناخذ واحد ال qualité اللي لا باس بها وكنهز من stock، كنحط وحده من اتاي مزيانه هنايا عندي في stock، وكنهز وحده وكنخلط بها. دابا يا البنات غادي ندوزو المواد ديال الحلوة يا البنات. كما كتلاحظوا مؤخرا ما بقيتش كنتقدى الخمارات وال vanille والكاكاو، ما بقيتش كنتقدى تقريبا شي 4 ديال التقديات ديالي. ها انا غادي نوريكم علاش. عندي هذه البنات ديال المايزينا، هذه تقريبا راه فيها 450 غرام، هذه كنتقداها من اتقدى ب 15 درهم، كطلع ليا اقتصادية. عندي هذه ديال la crème pâtissière، ديما عندي هاد الحوايج في stock ديالي. عندي هذه ديال الشوكولا، الله حليتها تقريبا غير البارح، صايبت بها واحد الكيكه. عندي هادو الصدفيات ديال الشوكولا، شاركتها معكم مازال ما استعملتهمش. عندي هذه ديال الشوكولا البيضاء، ها هي مازال عندي. وعندي هنايا ال vanille، عندي هنا الخماره ديال الخبز حتى هي راه من الباكيه اللي خديت معكم البنات في شهر 12، لا يا ربي ماشي في شهر 12، في شهر 11 ديال 2022 البنات. راه البنات اللي قدامت معايا راه غادي يعقلوا عليها يا البنات، راه مازال فيها la date الحمد لله والشكر لله. ها انتم يا البنات عندك ما حتى 5 في شهر 7 2024، راه مازال عندي تقريبا منها 6 ديال الحبات، عندي باكية للشهر اللي كنستعمل. ها هو ال vanille البنات، عندي ال vanille هنايا، وعندي هما الخماره ديال الحلوة، يعني بلا ما نجبد معاكم. وعندي هذه اللي شاركت معاكم شحال هذه، عندك هذه باكية ديال 100 ديال les sachets، كان خديتها ب 35 درهم من اتقداو. يعني الخميره ديال الحلوة غادي نساها واحد المدة الحمد لله والشكر لله، نهار نحس بها راه قريبه كتسالي، يعني قريبه تسالي راه غادي ناخذها. الكاكاو حتى هو مازال عندي، هاد الشوكولا حتى هو راه عندي، هاد الصدفيات ديال الكوكيز حتى هما مازال عندي، المايفين مازال عندي، هذا الشوكولا السوداء غندير لها واحد البلاستيكه دابا نيت مازال عندي. يعني هادو راه غادي نساهم دابا ما غاديش نتقداهم. مفهوم البنات. حاجة اخرى عاوتاني اللي كنديرها في stock، عندي عاوتاني هذا الخل البنات، عندي هذه ديال ال citron، عندي هذا العادي، عندي هاد الجوج ديال الخل العاديين، وعندي هذه ديال la sauce soja البنات. هذا واحد شوية ديال الحمص حتى هو، عندي هنايا الزيتون حيت ما كفاتنيش البلاصة ليه. وعندكم هذا الروز، هذا للامانة ما شريتوش، عطاتو ليا اختي، هذا الروز الابيض طويل البنات، هذا ديال الحليب. هذا البنات راه غيدي ليه حتى هو واحد 4 شهور ولا 5 شهور، راه تقريبا شي 2 كيلو اللي فيه هنايا البنات، شي 2 كيلو اللي عندي هنايا، يعني الحمد لله والشكر لله. غادي ندوز عندكم هنايا، عندك هنايا الشعرية الصينية، كاين اللي ما كياخذهاش حتى رمضان، انا ديما كتكون عندي وبحال هكا كنفكر الرمضان البنات، يعني ضروري كناخذها. هادو يا واخا هادو راه شحال عندي ما خديتهم تقريبا، هادو راه شاطوريه البنات من رمضان. عندك هادي، عندك هاد الشامبينيون، عندك هاد كنور، عندك هادي ديال الموطارد راه مازال مسدودة البنات، ما تخافوش منها ملي تكون بحال هكا ما محلولاش. هنايا واحد الشعرية، هنا عندك شوية ديال les flans، هادو كنستعملوهم البنات حنايا بحال هكا في الصيف، ضروري كنديرو التحليات بهم. يعني هاد التخربيقات حتى هما كنديروهم في stock. وما نساوش البنات المساند الرسمي ديالنا في الطبخ البنات. الصراحة للامانة الزيت عملته بزاف، ما بقيتش كناخذو مؤخرا، يعني كناخذ غير القياس اللي غادي يكفاني. عندي هذا، عندي 5 لتر، عندي فيه 5 لتر، وعندي هاد 4 لتر البنات الا عقلتو عليها كنت خديتها في التقدير ديال العيد الكبير، الحمد لله والشكر لله ما وصلش عليها، يعني باقا مسدودة. هاد الشهر ان شاء الله غادي نحاول اني انا البنات ما قديتش ننزل هادشي كما كتشوفوا هنا البنات. انا فين دايرة ال stock ديالي، غادي نحاول نشد معكم انا فين دايرة stock ديالي. عندي هنا جوج، عندي هذا راه ما عمرنيش جوج البنات، عندي واحد باقي حليته كنستعمل منه، وعندي واحد دايرة فيها البنات التوابل، يعني عندي فيه العطريه. عندك هذا كيحافظ البنات على العطريه. عندي هنا واحد 5 لتر ديال جافيل حتى هو مازال عندي. عندي هنا الزيتون، ها هو الزيتون البنات، عندي جوج طوارو، عندي جوج. عندي هنايا سمحوا لي، عندي هنايا الزيت البلدية البنات راه هي اللي طاحت. كما قلت لكم البنات، عندي هنايا الزيتون البنات كديروا في الطارو، كتزيدوا عليه الماء، ما كديروا معاه لا ملحة ما كتقبوا ما حتى شي حاجة، حتى نهار كتبغيو كتجبدوا الكمية اللي بغيتو وكتصايبوها وكتبقاو تبدلوا فيها الماء حتى كتعدلها البنات، يعني حتى كتصايب. عندي هنايا 1 لتر ديال الزيت حتى هي خديتها، خليتها في ال stock. عندي 5 لتر هنايا البنات، هادشي اللي عندي ديال الزيت البلدية، حتى من هادي البنات دايرها في ال stock ديالي، يعني اي حاجة غادي تنفعني كنديرها في ال stock ديالي. هذا هو ال stock ديالي البنات، كنتمنى انه يعجبكم. وهذه هي الطريقة باش كنجرد. هذا واحد الكراس حتى هو، هذا واحد السلوفان، يعني شاركت معكم غير الحوايج اللي مهمين في stock هما اللي شاركت معكم البنات. كنتمنى يعجبكم ال stock ديالي وما يجيكمش الفيديو طويل، واخا هو راه طويل، ولكن حاولت نقدم لكم جميع النصائح. اللي بغات دير stock تحاول ديرو في اي بلاصة يا البنات. هذه البلاصة انا فاش دايرة stock، شفتوها البنات، البيت ديال النعاس ديالي الفوق، وكندير واحد الخاميه بحال هكا كنغطي بها هاد المواد باش ما يجيونيش بحال هكا معيقين في البيت ديالي. والحمد لله والشكر لله، ومع السلامة يا البنات.